نطلبوا ربي ان شاء الله يحلوا البيبان، نطلبوا ربي ان شاء الله يحلوا البيبان. CRB راني ديما في قلبي يا CRB. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا واسمي العمري طاهر، نسكن في سيدي محمد و supporter CRB. نوجه هذا ال message لبوتفليقه، يا ملك الدولة، يا ملك الدولة، شحال تحب دير فينا، تحب تهبلنا، تحب تخرجنا من عقلنا. البلاد راهي عندها عام ورسم اللي تحرقت، وحنا كشباب جزائريين ما شفنا والو، ما تبدل علينا والو، كيما العام اللي فات، كيما هذا العام، كيما هذا العام، كيما العام اللي جاي. واش درت لنا؟ واش درت لنا؟ واش بنيت لنا؟ يا بيبي بنيت 30 حبس. هاو الملك تاع المروك بنى له musée تاع لولو، بنيت لنا حبس قليعه، فرحان بروحك. وزيد يخرج وزير العدل، زيد يخرج وزير العدل يقول السجون الجزائرية لن تعاني بعد اليوم من الاكتظاظ. تمنى لنا احنا الحبس، تمنى لولادك الحبس. كيفاش شنو راه يسمى على الشعب الوطني؟ دبر راسك، ومن بعد يقول لكم خدمونا، تقولوا انتم ما قريتوش. ماشي حنا ما قريناش، انتم اللي ما قريتوناش. حنايا بيكون بلد سيدي محمد كامل ما فيهاش centre formation، ما كاش وين نتعلموا la plomberie، ما نتعلموا la maçonnerie، la mécanique، électricité، الغاز، ما كاش وين نتعلموا. بوتفليقه ما بنيت لنا والو، بنيت لنا غير الحباس. هاو اللي قسموا les cadres تاع الجزائر اللي جيني كامل هملتهم وخرجوهم. ها مراد هنا هذاك اللي ingénieur في ال nucléaire، ادخل عليه ارهابي ما على بالي، لا بغا ماشي ارهابي، لا حب هو اللي كان يخطط العقل الصوفري باش يدير البومبات، وكامل على بالنا شكون كان يدير العمليات. بلا ما نقولوا تمر يعمر والجزائر فيها باطيمات، وبلا ما نقولوا تمر يعمر والجزائر فيها باطيمات. بوتفليقه ما قلنا لك والو، قلنا لك خدمة وسكنه. انا نطلبوا في الخدمة. حنا يا ولاد محمد بن وزداد، يا الغربة يا الجهاد، ما عندنا ما نخسروا. حتى هتلر قال لك لا تتحدى انسان ليس لديه ما يخسر. انا ما عندي ما نخسر يا بوتفليقه. وراكم واحدكم راه حركة كارطه تاع واحد الولاية بوقطب ما بالش وين جيتوا قتلتوها. انا اللي حايب نموت، اقتلني وما تحكمنيش، كرهت حياتي. ربي اسكت، ربي مرة دخلها للنار. علاش؟ قطعة ربطتها في الدار، ما طلقتها، ما خلاتها، ما وكلتها، ما خلاتها تروح. نتايا الخدمة ما تخدمنا، ال chômage ما تمدنا، والحرقه ما تخلينا نروح. يا اما انت démissionner، يا اما خلينا احنا الشباب تاع الجزائر ولاد بيكون، خلي الفلاك تروح، خلينا نروحوا. هاي ليك الجزائر والله غير اسمع، راك تحكي على الفوق، هاو ليك الفوق تاعك، هاو الفوق، هاو ليك الشرطية، هاو ليك الشرطية، هاو ليك الشرطية، هاو ليك الشرطية، هاو ليك ولاد بيكون. احنا ولاد بلوزداد، يا الغربة يا الجهاد، خلينا نروحوا.